Dayet, filme. Ečč, ečč. Nama yini. Azul fell-akent, مرحبا يسكن la vidéo بوساكي. مرحبا بكم البنات الى الفيديو تاع اليوم. في هذا الفيديو كما راكم تشوفوا اليوم راح ندير معكم وصفة البيتزا. في la vidéo يا كما كتسوالي ساكي كنتي تخدم la pizza à ma façon simple، كنت تخدم la pâte، كنت تخدم la sauce tomate très très simple. هادو اللي مثاك les détails ديال la vidéo تبع مستيد كان الما la fin. قلت لكم اذا حبيتوا تشوفوا الوصفة ما عليكم غير تتبعوا la vidéo حتى للاخير. نروحوا اذا نوجدوا العجينة نتاعنا. انا عندي هنا عندي نسوجد la pâte. هنا عندي ملعقة ممسوحة نتاع خميره الخبز، وملعقه ممسوحة ايضا، ملعقة كبيرة نتاع السكر. مي غديه يسعى نجاوز تشورارة مليح la levure نتمثون تاني غاس نجاوز السكر كيف كيف تشورارة مليح. خمغاس امان يحمن. درت لها هنا الماء يكون دافي ونخليها تتفاعل. هاد la levure ني الطرياشي التالي كي نقار. ومن بعد هنا عندي 500 غرام نتاع الفرينة، نلقي صاغ 500 غرام la farine الفرينة هاد الصفة. قلت لكم اذا سيرت هذيك الفرينة. ومن بعد راح ندير حفره في الوسط، ندخل un puits ما كتواليمت. ومن بعد هذا نوع les ingrédients نظن راح نضيف المقادير الاخرى. اذا بالنسبة للمقادير الاخرى هنا عندي 4 ملاعق نتاع الزيت، نفس الملعقه اللي كيلت بها السكر والخميره. 4 ملاعق نتاع زيت الزيتون، ولا تقدروا ديروا un mélange بين زيت الزيتون والزيت العادية. لا تزمرم تخدم mélange غير الزيت وزمور او الزيت النظن. تخمم في 4 فغنجاوين امثينا كني كان يسخدم سكر. راني ارزغاس ذاكي ثاملات تداوي la levure ني استسمير غير داخل toujours ال puits ني نخدم بلا ما نتسو الملح bien sûr. تنجمع سوا من toujours غادي لي نحمن. قلت لكم نكمل كامل هذوك المقادير البيضاء والزيت، ونضيف هذيك الخميره اللي درناها تتفاعل، ونكمل نلمو العجينة نتاعنا بالماء يكون دافي حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. انا نخدم نجمع la pâte نا على ما تفغاض la texture ينس. La pâte تيلي تلقاقت voilà. اذا انا نكمل نلم العجينة نتاعي حتى نتحصل على عجينه تكون طرية، ونخليها في مكان يكون دافئ باش تخمر. نغديه نكمل هاد جمع la pâte ينو تعرف شوية سفلان ال plan de travail ثورة دواليمث. تنجد dans un récipient نا dans un bol تنغم تنج اتالي اكني 1 heure 1 heure et demie 2 heures على حساب la température بومكان عندها في اللمث. Mais تا normalement يحمل الحال تعطي لها اتالي. ميلا la sauce هاد دماغ كرا طوماطاشين ما كتسواليم تسيلا bien nettoyer غاس نتكسر كزاري عني غاس نتزض صروبو نتنتي اكل شويط نتي الشلف. نغدي pour la sauce ساعة كرا طوماطاشين nettoyer نتكسر غاس نتاك زاري عني سير bien sûr وكل شوية نتي الشلف غاس نزضر مليح. قلت لكم بالنسبة la sauce عندي هنا طماطم نقيتها ونحيت لها هذيك الزريعه وراح نرحيها مع هذاك الثوم. هنا حطيت المقلاة نتاعي على النار ودرت الطماطم نتاعي باش تطيب. نيض خدمة ذاكي ثامقليتينا سباغيس طوماطيش ني يزضاغ راني غاس شويط بوامان. كما راكم تشوفوا درت لها شوية نتاع الماء ونخليها تطيب على نار هادئة، ومن بعد درت عليها شوية نتاع طماطم المصبره، خمغاش شويط طوماطيش نطبوات، شويط نسكر، شويط الملح، خمغاس شوية الزعتر. كاين حمله خمغ الزعتر كون زعما تسخن الزعتر ناغ الحباق ناغ تروماتيزيمت سويني كنتي هوان فوالا. ومن بعد تنجات بس العقليس تسهل ماضي ميث بوا نسخسي تنج اتسمر مليح مليح. كي طيب هذيك لاصوص نخليوها تبرد مليح مليح باش نكملو باقي المراحل. سي الجهة النظام ساعة ذاك شوية البلون تبولي اشي ريغ ذيوب ذي شوية الزيت، شوية الملح، شوية فلفل افريكان، إلا قد يوب مليح. قلت لكم هنا عندي شوية نتاع صدر الدجاج مرحي، حطيته يطيب في شوية نتاع الزيت، درت له شوية نتاع الملح، شوية نتاع الفلفل الاسود، وخليته يطيب على مليح. هو تاني راح نخليه يبرد مليح مليح باش نديرو comme garniture على البيتزا نتاعنا. نمروا الان للمونتاج نتاع البيتزا نتاعنا. هنا العجينة نتاعي راهي كما راكم تشوفوا راهي خمرت. راح نقسمها على 4، وانتم تقدروا تقسموها على 3 وعلى 2 كما تحبوا. نغدي نعدي ثورة على المونتاج لا بيتزا نا ذاكي la pâte ني تنتولي كاين دمغتيد تفضو غف 4 تسوفها 4 قريصين كون نمثي زمن تصبضو مثفسين في 3 زمن مثل تخدم في بيتزا فين في مشطوحين. تقدروا même ديروا des petites des mini pizzas. Voilà كل وحده كيفاش تحب البيتزا نتاعها تكون. اذا هنا راني نقسم فيها ومن بعد نبدا نفتح في القريصات نتاعي. نفتحوها ما تكونش رقيقه، ما تكونش غليظة بزاف، نفتحوها normal كما راكم تشوفوا، ونديروا لها la garniture نتاعها. La garniture هي هذيك la sauce tomate اللي طيبناها، هذاك le blanc de poulet، وكل وحده تزينها كما تحب. نغديها ليغ بدي اثقواغ les pizzas نينو. ومن بعد تستلي مثلا مليح، ماشي طارقه مليح، ماشي تزورانت. من بعد استخدمت la garniture ني ذا شي la garniture la sauce tomate ني نسب ال blanc de poulet ني. ومن بعد كل يوث تسترنو اشي تبغى، سترنو مثل زمور، سترنو مثل فلفل، كل اين تسعى مثل les champignons، les fromages، كل يوث استخدم اين يزدي وجدن زدافس. قلت لكم بالنسبة la garniture كل وحده دير واش عندها، le blanc de poulet، le blanc la viande hachée، le thon، les fromages. Voilà. ذاكيا يوث نخدم غاس فرماج ني فيران. هذه درت لها هذاك الفرماج على الاطراف كما شفتوا. واحدة اخرى ما درتهاش، يعني درت زوج بهذاك الفرماج على هذوك الجوانب، وزوج الاخرين ما درت لهمش هذاك le fromage. بالنسبة للفرن انا شعلته à l'avance à peu près 1 heure à l'avance على اقصى درجه، لازم يكون سخون مليح. ناخد ال four تشعل à l'avance الساعة à peu près ساعة à l'avance. الى. La température ثمقرانت ياك 200 ما 230 240 على حساب ال four نكونت. L'essentiel الا قد تشعلم à l'avance وكنا تحمو مليح. Voilà, نترمت la pizza نكونت دو بوا ديزويغ مليح. هادشي تقدمت س la mayonnaise نا الهريسه. Voilà, ما كيف تدنيغ toujours la garniture كل يوم تخدم اين يتسعى. Voilà, نكمل غير هذا تخدم غاك في قريصين ني يدي قيمن اثنت السباغ اد نوغال اثتيد نوالي وجدت. قلت لكم اذا كي تزينوا كامل هذوك les pizzas تاعكم، تدخلوهم للفرن، قلت لكم على اقصى درجه حتى الطيب. ما الا تقوم تدار ذاك سوالي la vidéo ياكي خممت like ما الا تعجبك نتيد bien sûr abonnez مثل la chaîne ما مازال وثابوني مثارا activez مثل la cloche de notification ايوا كان كل ما خدمة la vidéo كنتي الحق. قلت لكم اذا لحقتو حتى هذه النقطة ديروا like للفيديو bien sûr فضلا وليس امرا. فلفل ها فاه تسوق فثان اصل السنطوف كان كا اشو ثم زوارو ثناري غاس تشامت. تاني هي la pizza ني ثبوات ثاقي تيسنا ثواقي نعطي ثلاثة وما ثم زوارو ثني تشانت. قلت لكم اذا هذه هي النتيجة النهائية بعد ما طابت البيتزا نتاعي. البيتزا الاولى كلوها ما قدروش يصبروا حتى نكمل التصوير وزمرنا صبرنا لما فوق سميس filmer. Voilà ثاني هي تاقي le résultat نكارو ذاك خدمة la mayonnaise زمرم تسترو مثل الهريسه la mayonnaise وذي حمل la mayonnaise. Voilà تاقي la vidéo باساكي تمني تيلي تعجبكم كنت فكرتي عاد هذه les vidéos نظام ان شاء الله. هذه هي هذا هو الفيديو تاع اليوم. اذا عجبكم ديروا like واشتركوا في القناة. نضربكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.